السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبدأ قصتنا النهاردة مع أخين، واحد اسمه أبو سالم والتاني اسمه أبو عبد الله. دول إخوات، معاهم أولاد، أو حالتهم المادية كانت مرتاحة جدا جدا. يعني كان كل واحد فيهم يمتلك أراضي كتير ومزارع وجناين، وكل واحد عربية آخر موديل فيلا. يعني كانت عيشتهم مرتاحة جدا. في عادة دايما كانت بتحصل بين الأهل والحبايب لما يكون اتنين اخوات مثلا مبسوطين أو عيشتهم مع بعض بيحبوا بعض وكده. مثلا واحد يخلف ولد، التاني يجيب بنت يقول له أنا هاخد بنتك لابني، يقول له ماشي. فدي كانت دايما بتحصل بين العائلات، وهو ده اللي حصل بين أبو سالم وأبو عبد الله. أبو سالم قال لأبو عبد الله أنا هاخد بنتك لابني. قال له ماشي، من هم ولسه صغيرين الكلام كان مع بعض. قال له ماشي، وكبروا الأولاد على نفس القصة، إن سالم هياخد كريمة اللي هي بنت عمه، بنت أبو عبد الله. لما كبرت الأولاد وعدت السنين، آه، سالم لما كبر وكان عارف الكلام ده، ان دايما ابوه وعمه يقولوا ان سالم لكريمة، فهو لما كبر كان بيحب كريمة. خلاص هو خلص جامعة وطبعا عشان ابوه ظروفه المادية مرتاحة، فكان عايز يكمل الجواز. بس كريمة بنت عمه ما كانتش بتحبه، كانت شايفة ان هو زي اخوها بالظبط، لان هما كانوا مختلطين جدا. ابو عبد الله وابو سالم، هما واولادهم وستاتهم وكده، فكانوا حاسين ان هو اخوها. بس سالم كان بيحبها، هي بمعنى اصح كانت بتحب واحد تاني من نفس العيلة، بس من بعيد شوية، كان اسمه محمد. محمد ده كان برضو بيحبها. آه، كانت نفسها تتجوزه، وأمها كانت عارفة إن هي بتحب محمد مش بتحب سالم. بس هي لما أمها اتكلمت معاها قالت لها حبيبتي أنا ما نقدرش نتكلم مع أبوكي، انت عارفة إن أبوكي طبعه صعب، وهو وأخوه ما فيش أي حد يقدر يدخل بينهم، بالذات موضوع حساس زي ده. أنا عارفة إن انت شايفاه زي أخوكي، بس أنا ما نقدرش نتكلم ونقول لأ، حاجة زي دي ممكن تتسبب في طلاقي. فكان كريمة مش شايفة أي حل تاني إن هي تمنع الجوازة دي بكل الطرق، ما قدرتش. سالم كان عارف إن بنت عمه بتحب واحد من نفس العيلة، وكان عارف الشخص ده. آه، بس هو لما شاف إن هي مش بتحبها وبتحب واحد تاني، هو كان مصر إن هو يتجوزها، لأن كان شايف إن هو أولى بيها من أي حد تاني، بالنسبة إن هو ابن عمها الأقرب، وهو اللي أولى بيها. حتى لو هي رافضة، كان هو برضو مصر إن هو يكمل الجوازة. وفعلا كريمة حاولت تتكلم مع أبوها، بس جابلت قصادها رد صادم، إن مستحيل الجوازة دي يرجع فيها، على مستحيل أخسر أخويا عشان خاطرك انتي. الكلمة دي دايما على فكرة كله بيقولها. ما الواحد ما بيقولش مثلا هي اللي تختار أو هو اللي يختار، لأ، أنا ما نقدرش نخسر أخويا عشان ابني. ب- فهو ده اللي نفذه أبو عبد الله. نفذ الكلام، وفعلا تم كتب الكتاب من ضغط البنت، وحالة صدمة كبيرة وبكية منها، بس ما كانش في أي حاجة قدامها غير إن هي استسلمت للأمر الواقع، لأن أبوها ما كانش من الناس اللي تاخد بالرأي وكده، كانت كلمته صارمة. يعني الكلمة يقولها هي اللي تتنفذ. وفعلا تمت الجواز، اتكتب الكتاب، ولبسوا الشبكة، كان فاضل كام شهر على الفرح. فسالم آه، راح فرح هو وكريمة، كان معزومين يعني على فرح.
فرحه. نظام الفرح ان الستات بيكونوا في جانب والرجالة في جانب، يعني هو زي ساحة كبيرة بيكونوا شايفين بعض، بس الستات بيكونوا في مكان كده مع بعض، الرجالة ما بيكونوش معاهم بس بيشوفوا بعضيهم. ف آه، محمد كان في الفرح. محمد كان معاه أخت، في نقطة مهمة جدا هتبقى معانا في القصة كلها. محمد كان معاه أخت اسمها عزة. عزة كانت بتحب سالم جدا جدا، كانت زي ما بيقولوا بتعشق سالم، بس هو ما كانش معبرها وما كانش بيحبها، كان بيحب بنت عمه كريمة، بنت عم سالم واللي كتب كتابه عليها. كانت عارفة إن عزة بتحب سالم، بس ما كانتش بتقول قدام أي حد، لأن هي وعزة كانوا أصدقاء جدا، يعني تقدروا تقولوا إخوات بمعنى أصح. وكانت عزة هي اللي بتساعد كريمة إن هي توصل رسائل أو محادثات أو كلام بين أخوها محمد وبين كريمة. بس بعد كتب الكتاب طبعا كريمة قطعت الموضوع ده خالص. قطعت أي صلة بينها وبين محمد، سواء رسائل أو كلام أو توصيل أي حاجة بينها ما بين محمد عن طريق أختها. هي التزمت بعاداتهم، إن خلاص البنت طالما اتكتب كتابها على أي حد انتهى المشوار، ما ينفعش إن هي تعرف أي حد عليه. لما راحوا الفرح عزة كانت قاعدة مع كريمة في الفرح. عزة ما كانتش إنسانة كويسة، كانت مليانة جبروت من جوه، كانت آه، بدأت تتغاظ إن سالم فضل عليها واحدة تانية، لأن هي عملت كل الطرق إن هي توضح لها إن هي بتحبها، بس هو ما لقيتش قدامها بينها ما بينها غير الرفض. راحت هي عملت خطة شيطانية، هي كانت متخيلة إن الخطة دي هتيجي في صفها، ما كانتش تتوقع أبدا إن هي هتيجي ضدها. قالت لكريمة تعالي نروح بيتنا، بيتها كان قريب من الفرح، تعالي نروح بيتنا نصلح الميك اب ونغسل وشنا وكده، يعني نجهز نفسنا. قالت لها ماشي. راحوا البيت. عند يوم كانوا عارفين ان البيت فاضي ما فيهوش حد، ابوها واخوها محمد كانوا في الفرح والبيت فاضي، فجات لها تعالي. لما خدتها دخلتها اوضه، جات لها انت صلحي الميك اب وانا هروح دوره الميه. جات لها ماشي. دخلتها الاوضه وقفلت عليها. طلعت تجري عزة على الفرح، فلقيت بنت صغيرة جات لها بصي أنا هديكي فلوس اشتري حاجة حلوة، بس تروحي لأخويا محمد قولي له أختك قاعدة في البيت آه، رجليها وجعاها مش قادرة تتحرك، وقالت لي أناديك. فهو قال لها ليه، ايه اللي حصل؟ قالت لي دي وجعت عليها. البنت نفذت الكلام وراحت لمحمد قالت له نفس الكلام. فمحمد طلع يجري على البيت لأن دي أخته الوحيدة وكان خايف عليها جدا. راح البيت يشوفها، بيدور في كل مكان ملقيهاش. أثناء ما هو راح البيت وهي شايفاه ومستخبية ورا مكان، قالت لنفس البنت روحي لسالم قوليله إن عروستك كريمة هي ومحمد في البيت. في في البنت نفذت نفس الكلام لأن عطيتها فلوس. فسالم بيبص كده وسط الستات ملقيش كريمة، فالشيطان لعب في دماغه إن ممكن يكون البنت كلامها صح. طلع يجري على البيت اللي فيه محمد. أثناء ما محمد كان في البيت بيفتح الأوضة لقي كريمة، وكانت صدمة كبيرة بالنسبة لهم هما الاتنين. هو جاي يدور على أخته وهي سايبة عزة تحت، ما كانوش متخيلين ان يتحطوا في الموقف ده. صحيح هي بتحبه، لكن ما تقدرش تخون ابن عمها وجوزها، وفي نفس الوقت هي قطعت علاقتها بيه بعد كتب كتابها مباشرة. فهي بتقول له انت ايه اللي جابك هنا؟ بيقول لها انا البنت قالت لي ان اختك وجع على رجليها في البيت ومش قادرة تتحرك. جات لها ازاي، انا سايباها تحت في دورة المية. نزلوا هما الاتنين تحت بيدوروا عليها، ما لقيوهاش. اثناء ما هما بيدوروا الباب البيت خبط، فمحمد اتخض بس في نفس الوقت خاف لا تكون اخته. بيفتح الباب لقي سالم في وشه، طبعا وشه جاب 100 لون.
هو ما كانش يقصد يعمل حاجة أو ما كانش يتخيل إن كريمة في البيت، بس الموقف اللي هو اتحط فيه لازم يتفهم غلط. فسالم بيبص من كل ناحية ورا محمد، بيقول لها انت قاعد مع مين هنا؟ قال لها مفيش حد هنا. قال لها طب اذا كان واثق من نفسك وسع لي. قال لها قلت لك مفيش حد هنا وانا رايح على الفرح، يلا بينا. قال لها لا انا لازم ندخل. المهم حصلت مشادة بينهم، وفعلا سالم زجه ودخل البيت. مجرد ما دخل لقي كريمة في وشه، وكان التفكير اللي في مخه هو اللي ثبت ان دول بيخونوه. كريمة حاولت توضح الصورة، حاولت تصرخ تقول له مفيش حاجة وده كذب، وفضلوا حاولوا يبرئوا له الموقف هو ومحمد، بس فضل يضرب في محمد. محمد بيدافع عن نفسه وفي نفس الوقت بيضرب في سالم. فضلوا يضربوا في بعض مع صريخ كريمة. الناس اللي في الفرح اتلمت، سمعوا الصراخ لأن البيت كان قريب جدا من الفرح. طلعوا يجروا، لقيوا سالم ومحمد بيضربوا في بعض. الناس أصحاب محمد في الفرح كانوا 4، مسكوا سالم فضلوا يضربوا فيه. ضربوا سالم ضرب انتقام، مش ضرب طبيعي ولا ان هما بيحجزوا بينهم، ده ضربوه ضرب موت. فضلوا يضربوا في مخه لحد ما دمه ساح ووشه اتشوه. باقي الناس اللي في الفرح كانت بتحاول تحجز بينهم، فخدوه سالم وجريوا بيه على المستشفى واتصلوا بأبوه. أبو سالم لما سمع الخبر خد المسدس بتاعه وجري على أخوه أبو عبد الله. قال له ايه الحاجة حصل مع ابني كذا كذا، حكى له اللي حصل. فخدوا طلعوا يجروا على الفرح. قبل ما يروح الفرح هو راح المستشفى يشوف ابنه، لقي ابنه متشوه جدا، يعني تقدروا تقولوا كده ان راسه دي متكسرة. المنظر كان بشع، النار جادت في قلبه لما شاف ابنه بالمنظر ده. طلع يجري هو واخوه على الفرح، ولقي الاولاد ال4 بيكملوا الفرح عادي كأن مفيش اي حاجة حصلت. اكتر حاجة حرقت دمه، يعني كان انتوا مثلا عملتوا كده وشوهتوا الولد بالصورة دي، حاولوا تهربوا او حاولوا تفضوا الفرح. بالعكس دول كملوا طبل ورقص في الفرح وموسيقى كأن مفيش حاجة حصل. ولما وصلته المعلومات ان محمد هو اللي كان بيتخانق مع ابنه، من غير شك طلع المسدس وضرب طلقة في محمد جت في قلبه مباشرة. طب ساكت في نفس اللحظة ما نطقش. وكانت هي دي المصيبة اللي عملتها عزة في نفسها. هي كانت متخيلة ان سالم هيرجع لها، بس ما توقعتش ابدا ان هي تخسر اخوها اللي بتحبها وبتموت فيه وما معهاش غيرها، يعني لا معاها اخت ولا معاها اخ غير محمد. وفعلا الناس نصحوه ابو سالم وابو عبد الله انتوا لازم تمشوا دلوقتي، لاني هتحصل بينكم طار او هيجي البوليس ياخدكم. وبالخصوص ان سالم لسه في المستشفى تحت العناية المركزة، محدش عارف هيعيش ولا لا. فلو عاش سالم هتحصل مشكلة، لان كده مش هيبقى قتل قصاد قتل. وفعلا هم خد ابن سالم ونقله مستشفى خاصة في محافظة تانية. بس للأسف سالم ما قعدش 3 أيام في المستشفى أو 4 أيام وتوفى، لأن كانت الحالة تعتبر ميتة إكلينيكيا. بعد ما مات طبعا إن هم عيلة واحدة، أهل محمد وأهل سالم أبو سالم وأبو عبد الله. فالناس الكبيرة اللي في العيلة قالوا احنا مش هينفع نسكتوا على الموضوع ده، احنا لازم نوصل لحل، احنا عيلة واحدة وما ينفعش ان يحصل بينا سواء طار او كراهية وعداوة او حد يسيب البلد ويمشي. لكن بالنسبة ان ابو عبد الله وابو سالم مبسوطين ومعاهم اراضي ومزارع، ويعتبر فاتحين بيوت ناس كتير، وفاتحين ورش كمان، ورش تجهيز شقق، يعني مثلا صالونات، انتريهات، مطابخ، اوض نوم، كل انواع الصناعات اللي في الورشة بتاعتهم. فاتلموا حاولوا يصلحوا بين العيلتين الموضوع ده بعد كام شهر من وفاة محمد وسالم. فقالوا احنا اللي يصلح بين العيلتين ان عزة اللي هي اخت محمد تتجوز
عبد الله اللي هو ابن أبو عبد الله أخو أبو سالم. عزة كانت أكبر من عبد الله تقريبا بكام 3 سنين 4 سنين، بس هما ما لقيوش حل تاني. ما فكرش مثلا ابو عبد الله، لان هم عرفوا لما بحثوا في الموضوع عرفوا ان عزة هي السبب في الموضوع ده، وهي اللي ألفت القصة دي، بس محدش قدر ياخد عليها اي عقاب. عرفوا ان هي السبب في ان هي خدت كريمة وودتها البيت وبعتت اخوها وبعتت سالم. المهم ان هم عرفوا القصة كلها، بس محدش قدر يكلمها. لما حكموا ان العيلتين يصطلحوا، فقالوا عشان يصطلحوا العيلتين لازم واحد من العيلة دي يتجوز واحدة من العيلة دي، فجوزوا عزة لعبد الله. عبد الله كان بسيط عادي يعني، مش من الرجالة مثلا اللي هو ليه كلمة ليه شخصية كده، لا، كانت كلمة توديه وكلمة تجيبه زي ما بيقولوا. وعزة دي كانت جبروت. لما كريمة عرفت ان عزة هي اللي تسببت في المصايب دي كلها، ما كانتش متخيلة ابدا ان صديقة عمرها تعمل فيها كده. آه، فراحت حصلت بينهم خناقة وخصام، وخلاص قطعوا بعض، والكراهة والعداوة كانت بينهم وصلت لآخر حد. ما كانوش طايقين بعض جدا. عزة كرهت كريمة لأن سالم فضلها عليها، وكريمة كرهت عزة لأن هي اللي عملت فيها خطة زي دي وشوهت سمعتها، وتسببت في موت ابن عمها والإنسان اللي كانت بتحبها. بس كمان عزة خسرت أخوها وخسرت الإنسان اللي كانت بتحبها. المهم عبد الله اتجوز عزة في نفس البيت اللي فيه أمه وأختها، فكانت بتحصل مشاكل كتير بينهم. عزة كانت شايفة نفسها، كانت تصحى متأخر، تحط رجل على رجل، تعمل ميك اب وتغني أغاني مستفزة تغيظ بيها كريمة وتغيظ بيها أمه، أم جوزها. يعني زي ما تقولوا كده كانت بتستفزهم عشان هم يغلطوا فيها. كانت تلجح عليهم كلام، وتيجي أول ما يتخانقوا معاها وما يستحملوش كلامها ويتخانقوا معاها ويطولوا لسانهم عليها، فكانت تقعد تبكي وتعيط وتقول له شايف يا عبد الله أمك وأختك وأنا ما عملتش. فهو كان يشوف الكلام والخناق بتاع أمه وأخته، فكان يغلط في أمه وأخته ويدافع عن مراته. فأبوه حس إن كده الأمر مش ماشي كويس، يعمل إيه؟ فراح قال له بص، أنا هبني لك حتة بيت صغير جنب الورشة في الأرض بتاعتنا، وجد فيها أنت ومراتك. وكان ده أحسن حل هم عملوه فعلا. بنى الابن بيت صغير جنب الورشة ونقل هو ومراته فيه. عدت تقريبا كام سنة، تقريبا 6 7 سنين، كانت فيهم كل ما عزة يحصل حمل معاها على شهرين أو 3 كان ينزل منها الجنين. كانوا الدكاترة مش عارفين ايه السبب، كان عندها مشاكل في الخلفة وكانت بتتعالج، بس الموضوع اتكرر أكتر من 4 أو 5 مرات، ما كانش الحمل بيثبت أكتر من شهرين 3 وينزل. أمه وأبوه قالوا لا لا، احنا عايزينك تخلف. شوف، انت هتتجوز بنت عمك وتخلف منها عيال. اللي هي مين بنت عمه دي؟ أخت سالم اللي اتقتل، اللي قلنا عليه في الأول. قالوا له انت هتتجوز بنت عمك. بنت عمه دي اسمها تقى. تقى كانت إنسانة محترمة جدا، خلوقة جدا، هادية، طيبة زي ما بيقولوا. فهو ما كانش موافق، ومراته كانت دايما تتخانق مع أمه وأبوه وأخته، لكن أمه وأبوه صمموا عليه إن هو يتجوزها. ومع ضغط أمه أو أبوه فملقيش حل تاني غير إن هو يوافق. فعلا وافق وراح اتقدم لبنت عمه تقى واتجوزها، بس ما اتجوزهاش في البيت اللي هو فيه مراته، اتجوزها عند أمه وأبوه وأختها في نفس البيت، وعاش معاها في بيت أبوه وأمه. قسم الأيام بتاعته بين مراته وبين مراته الأولى ومراته التانية. سبحان الله، تقى بعد شهرين من الجواز حملت وكملت حملها على خير،
وجابت له أول مولود ولد، وهي أصرت إن تسميه على اسم أخوها سالم رحمة الله عليه. هو ما اعترضش، عبد الله ما اعترضش على الاسم لأن ابن عمه و... وكان موافق يعني إن هو يسميه وما عرضش. بس سبحان الله بعد ما خلفت تقى بشهرين 3 حبلت عزة، ومع كتر العلاج ربنا أراد إن هي حملها يعدي على خير وتخلف ولد، وأصرت إن هي تسمي الولد على اسم أخوها محمد. فكانت معندة في ضرتها إن إزاي هي تسمي على أخوها وأنا ما سميش على أخويا. عرض كتير إن نية مراته الأولى إن هي تسمي على أخوها، وهو كان بيكره أخوها لأنه قتل ابن عمه. بس مع الناس قالوا له مش مشكلة، ده اسم محمد حلو وما فيش مشاكل في الاسم يعني وعديها. المهم سمى الولد محمد. فضلت دي عايشة مع أمها والتانية عايشة في بيتها، بس كانوا ما بيعديش يوم إلا وكانوا دايما بيتخانقوا. كانت عزة بتروح عشان تغيظ ضرتها، وفي نفس الوقت كانت دمها محروق منها ان هي ضرتها يعني ما كانت بتكرهها. كانوا دايما ما بيخلوش من الخناق والضرب في بعض والغلط والشتيمة. كانوا آه، عاملين مشاكل، الناس كلها عرفتهم ان هما ان عزة دي انسانة بتاعت مشاكل رغم ان توقع ما بتروحش عنديها. آه، الولد ابن عزة كان دايما بيروح عند جده ومرات ابوه، كان باباه معلمه ان هو يقول لمرات ابوه تقى ماما، وكذلك لسالم ابن تقى كان يقول لعزة ماما. ده كان حكم من عبد الله ان هما ما يربيش في قلوب ولاده العداوة والكراهية. وفعلا آه، الحياة عدت على كده رغم ان كان كل واحدة في بيت، بس عزة ما كانتش مسالمة ابدا. عزة كانت من كتر ما كان بيحصل معاها إجهاض كتير وجت خلفت محمد ابنها، فكانت بتحب ابنها بطريقة جنون، لدرجة إن هي كانت دايما بتزن على أبوه والغيرة من ضرتها كانت بتفضل ابنها في كل حاجة. كل الستات بتحب أولادها وبتحب بناتها ودي ضنا غالي عليهم، بس كانت بتحب ابنها لدرجة ان هي كانت بتعادي ضرتها وابن ضرتها. عدت الأيام والسنين. في يوم من الأيام عبد الله ابنه اللي هو سالم اللي هو ابن تقى نجح في الامتحان. هو أبوه عارف إن هو شاطر جدا وبيطلع الأول، فكان عايز يدفع فلوس ويروح يجيب درجاته. فخد ابنه كان ابنه في الشهادة الإعدادية، خدها وراحوا المدرسة بتاعته من الساعة 9 الصبح. راحوا عشان يجيب لها النتيجة بتاعتها وخدها معاه. المهم كانت عزة هي وابنها في البيت، فعزة بعد ما جوزها مشي قالت لابنها خلي لقيت ابنها نايم، فطلعت خدت فلوس وراحت السوق تشتري طلبات. في أثناء ما خرجت عزة في ناس جت للورشة عشان موصيين عبد الله والشغالين في الورشة ان موصينهم على أوضة نوم عريس. فراحوا عشان يجيبوها، لقيوا الورشة مقفولة. انتبهوا على بيت عزة، محدش رد عليهم لأن ابنها محمد نايم. فراحوا بيت عبد الله التاني اللي هو فيه تقى، راحوا دبوا على الباب فردت عليهم تقى بيقولوا لها والنبي يا أم سالم احنا عايزين أبو سالم اللي هو عبد الله يفتح لنا الورشة، لأن احنا عايزين الأوضة بتاع أوضة النوم اللي احنا موصينا عليها يجي يسلمها لنا، لان احنا خلاص بنجهز في عفشة العروسة. جات لهم هو خد ابنه وراح يجيب نتيجة الشهادة الإعدادية. قال لها طب هو كان جاي لنا ان هي خلصت، تعالي معانا البيت الورشة نشوف اذا كان لو خلصت ناخدوها. راحت معاهم
وسألت لقيت ان ضرتها مش موجودة في البيت، فدخلت لمحمد فصحته، قالت له يا محمد اصحى. فصحي قال لها نعم يا ماما. قالت له تعرف تفتح الورشة للناس جايين ياخدوا أوضة النوم بتاعتهم، وأبوك كان جاي لهم إن هي خلصت. قال لها أيوة نعرف. قالت له طب قوم شوفهم، وإن كانت الأوضة ما خلصتش قولهم لما يجي أبويا، ولو كانت خلصت سلمها لهم. فعلا هو قام راح طلع لهم، فبيقولوا له يا محمد أبوك كان جاي لنا إن أوضة النوم خلصت، وكان عطينا ميعاد إن نيجي نستلموها. فقال لهم تعالوا نشوفها لكم. لما فتح الورشة لقي الأوضة اللي مجهزينها ناقصها حاجات كتير، يعني زي كده تشطيبات، يعني هي جاهزة بس فيها تشطيبات لسه ما خلصتش. التشطيبات دي يعني تقريبا تاخد لها ساعة أو ساعتين. فبيقولوا له طب والعمل يا محمد انت تعرف تخلصها ولا تستنى أبوك؟ قال لهم لا، ده أنا صنايعي شاطر ومش هتاخد في دي ساعة وهنخلصها لكم. قالوا له طيب احنا هنمشي وعلى العصر كده ولا آخر النهار نبقوا نيجوا. قال لهم ماشي. محمد في الورشة هو طبعا شاطر وبيعرف يعمل، بس مهما كان هو لسه صغير برضو مش زي الناس الكبيرة. فهو شغل الكهرباء بتاعت المنشار الخشب الكبير، بينشر فيها الخشب. طبعا دي بالكهرباء يعني بتنشر في غمضة عين. أثناء ما هو بينشر بعض القطع الخشب الصغيرة اللي هي بتبقى زي فضلات للأوضة بتتلسج في بعض الجوانب، فمن غير ما ياخد باله مكنة المنشار فاتت على صوابع ايده في غمضة عين. مش هنقولكم في لحظة ولا في ثانية، يعني في أقل من ثانية كانت صوابعه كلها طارت، الأربع صوابع. فضل يصرخ يصرخ، وراح هو وأثناء ما بيصرخ إن بيتهم هم الوحيد اللي جنب الورشة، والبيوت التانية كانت بعيد عنهم محدش سمع. بس أمه وهي وراجعة من السوق سمعت الصريخ، طلعت تجري، دخلت الورشة لقيت الأرض غرقانة دم، وابنها من كتر الصراخ على ايده وماسك ايده قلبك كده راح يوقف من البكية والصريخ. حاولت تمسك أي حاجة تسد بيها الدم، تسد بيها صوابعه، مفيش. بتحاول تهدي فيه مفيش أي هداوة، صوابعه طارت. مين اللي جابك الورشة؟ مين قالك ادخل هنا؟ مين قالك شغل؟ انت ايه اللي جايبك بتتصرف من دماغك؟ قالها دي ماما تقى جت صحتني للناس وقالت لي تعالى شوف الناس اللي بره، وحكى لها الموقف وهو بيبكي. أثناء ما هو بيخلص فجت عليهم تقى، فاتخضت لما شافت محمد، جريت عليه تصرخ مالك يا محمد مالك. طبعا هي ما بتاخدوش بذنب أمه لأن هو طفل يعتبر. فراحت لما عرفت عزة النار جادت في قلبها، تخيلت في مخها ان هي عايزة تموت ابنها. فراحت ماسكة حديدة من الحديد بتاع الورشة، حديد ليه زاوية زي زاوية المثلث كده، يعني عاملة زي السكين الحد بس هي حديدة تقيلة جدا. مسكتها ومن الغيظ من تقى نزلت على مخها، فضلت تضرب على مخها ان الحديدة قوية جدا. من اول ضربة تقى محستش بنفسها، وجعت من طولها، بس عزة فضلت تضرب على مخها لما الارض غرقت دم. فلما فاقت من الصدمة والربكة اللي فيها عزة، لقيت الارض غرقت دم بتعس قلبها، لقيت قلبها خلاص وقف ماتت. فالولد كان بيحاول يحجز بين امه ومرات ابوه، بس مع ايده اللي اتقطعت وهو طفل معرفش يتحرك، يقول لها خلاص يا ماما خلاص يا ماما مفيش فايدة. فراحت قعدت كده واتصدمت، فبتقول له الحق يا محمد دي ماتت. طب نعمل ايه يا محمد نعمل ايه؟ قال لها مش عارف. قالت لها احنا لو طلعناها الجيران كلها هتشوفنا. قال لها ليه يا ماما تعملي كده؟ ليه تعملي كده؟ والولد كان بيبكي من ايده، لا بيه ايده ولا بيه امه ولا بيه مرات ابوه اللي مرميه في الارض. قالت لها طب بص احنا هنقطعوها ونحطوها في شوال ونرموها عشان الجيران ما يشوفوناش. ازاي يا ماما نقطعوها؟ انا بخايف انا خايف. قالت لها ما تخافش، انا نقول لبابا. قالت لها انت هتقول لبابا وامك هتتسجن ومش هتشوف امك تاني وهياخدوا امك منك. وفضلت تهدد فيه امك حبيبتك. فالولد ما قدرش يتكلم غير ان هو بيبكي من منظر ايده وصوابعه اللي مش قادر يقاوم الالم. سكت. فهي شغلت المنشار بتاع الكهرباء
وكانت في أقل من وقت قصير، يعني تقريبا في 10 دقايق، في ربع ساعة كانت مقطعاها حتت صغيرة، مقطع ضرتها بالمنشار وعبيتها في شوال أو شوالين. فإن هي تجيلة بسرعة لما حطيتها في شوال، فتحت المية اللي بينظفوا بيها الأرض كانت بلاط، مفيش رمل أو تراب يشرب الدم. فتحت المية في الورشة، نظفت المية بالمساحة، خلت المية كلها راحت على الحوض، لأن في حنفية لما بيفتحوها المية بتجري على فتحة مصفى في الأرض، زي غرفة صرف بتسرب المية. نظفت الأرض بسرعة بالمساحة، في وقت ما هي بتنظف وكانت داسة الشوال اللي مقطع فيه سلفتها، فدخل جوزها عبد الله ومعاه ابنه سالم. فلما شاف منظر ابنه وهو بيبكي ويصرخ، خده وجري بيه قبل ما يتكلموا ايه اللي جابك هنا ولا كده، ما سألش، المهم ان هو يلحق ابنه وبس. خده وجري بيه على المستشفى هو وسالم ابنه التاني، فجريوا بيه على المستشفى. حاولوا ادوله دم للدم اللي نزفه، وخيطوا له الجرح، ادوه مضاد حيوي وحقن، ولفوا له ايده. كانت في اثناء الوقت ده عزة انتهزت الفرصة ان هما مشيوا بتدور على مكان ترمي فيه ضرتها، ما لقيتش، والشوالات تجيل عليها. فما لقيتش قدامها غير غرفة الصرف بتاعة المية اللي المية بتروح فيها. لما يكونوا بيستخدموا مية في الورشة، المية بتتسرب في الغرفة اللي نظفت فيها المية اللي من الدم، بس ليها غرفة بره الورشة كده كبيرة، زي متغطية بحديد زي صندوق. ففتحت الصندوق ده ورمت فيه الشوالات. طبعا هي غلطة عمرها، بدل ما تصلح، ان ربنا عايز يكشفها، لان هي رصيدها من الستر عند الله خلاص نفد. فرمت الجثة على اعتقاد ان هي لما تيجي في وقت تاني بعد ما تخلص الدربكة دي تبقى تاخد الشوالات وتمشي بيها. فلما رجعوا البيت وبيسأل ايه اللي حصل، فقال له ابنه ده جم ناس وقالوا عايزين الأوضة، وانا لقيت حكى له الموضوع، بس ما قالش ان مرات ابوه هي اللي جاته كده، لان ده كان امر من امه ان هو ما يذكرش اسمها نهائي. وفعلا روح عبد الله لبيت عند تقى هو وابنه سالم، عشان صحيح هو فرحان ان ابنه نجح وجاب النتيجة النهائية، بس زعل على ابنه محمد جدا، فسابه يرتاح بعد ما خد العلاج وراح لبيت ابوه. سأل امه على تقى، قالت له والله يا ابني مش عارفة، هي خرجت بس ما قالتش رايحة فين. قال يمكن بيت ابوها. فاستنى ساعة 2 3 على اساس ان هي بتزورهم وتيجي، مفيش. راح بيت عمه دب وسأل، قالوا له ما جاتش النهاردة، ما شفناهاش خالص. آه، بدأ يرتبك، طب راحت فين؟ مش متعودة تطلع من البيت من غير ما تقولي. فضل يسألوا الجيران ويسألوا هنا وهنا، ما خلوش مكان إلا ما سألوا فيه. المهم هو ما بلغش، لكن لاني كان بيدور، سأل مراته وسأل ابن محمد، قالوا له ما شفناهاش. فتاني يوم جم نفس الناس اللي جم قبليها بيوم الصبح، بيقولوا له احنا عايزين الأوضة كده. قال لهم والله انا مش فاضي، ما خلصتش الأوضة لاني عندي مشاكل. قالوا له خير مالك؟ قال لهم والله مراتي مختفية من امبارح الصبح وبندور عليها مش لاقيها. قالوا له مراتك مين فيهم؟ قال لهم ام سالم. قالوا له ازاي مراتك مختفية؟ احنا كنا عندكم الصبح وخدناها ورحنا الورشة وسبناها هناك، ومع دخلت صحت لنا محمد، ومحمد فتح لنا الورشة ولقينا الأوضة ما خلصتش. قال ازاي؟ طب ده محمد ما قاليش الموضوع ده. قالوا له لا احنا متأكدين، واحنا اللي خدناها بنفسنا ورحنا بيها. فراح لمحمد سأله، قال له لا يا بابا انا ما شفتهاش. ومراته قالت لا انا ما شفتهاش. فقال يعني هما الناس دول هيكذبوا عليا؟ طب هما ليه يكذبوا عليا؟ طب والله بس اشوفهم واوريهم ايه مصلحتهم في كده. فلما راح لهم واتخانق معاهم انتوا ليه تكذبوا عليا وايه مصلحتكم، قالوا له يا ابني احنا والله ما نكذب عليك، اقسم بالله
ان مراتك راحت معانا الورشة وصحت ابنك محمد، ابنك كذاب ومراتك كذابة، احنا اللي وديناه، روح شوف ابنك بيكذب ليه. فعلا خد ابنه في مكان بعيد عن البيت اللي فيه أمه، ومسكه وحاول يجرس عليه وهدد ان هو هيضربه، ضغط عليه بكل الطرق. ان الولد صغير برضو ما استحملش ضغط ابوه، اعترف بكل حاجة. قال لابوه: يا بابا والله انا مالية ذنب، وامي هي السبب، هي اللي ضربتها على راسها بالحديدة، وانا صوابعي كانت مقطوعة ما كنتش قادرة احجز منهم. طب ليه هي عملت كده؟ قال هي ضربتها، كانت فاكرة ان هي السبب في صوابعي اللي اتقطعت، بس ماما توقع ما كانش ليها ذنب، انا وحدي اللي جيت وانا اللي شغلت المكنة وهي ما كانتش تعرف، وامي ضربتها بالحديد على راسها، ولما خافت ان انت تموتها او تعمل لها حاجة قطعتها بالمنشار. طيب نرجع بالزمن لشوية كده. هو وسالم، سالم هو وعبد الله بيدور على مراته، ولما عرفت عزة ان هو بيدور عليها وخايفة، فقالت لابنها محمد: بص يا محمد، انا رميت مرات ابوك في المخزن بتاع المية، تعال نطلعوه ونرموه في مكان بعيد، ولأن الريحة ممكن تعفن وتظهر في المكان. قالها: ازاي يا امي؟ ده المكان ده بتاع المية محفور 4 متر لتحت، يعني عايز 3 رجالة، 2 واحد ينزل بحبل واتنين يشدوه، وانتي عارفة ما أنا لو نزلت مش هنطلع. فكانت مصيبة بالنسبة لها، فاضطرت كل يوم تروح تفتح المية وتنظف في الورشة، وتحط وتسرب المية في المخزن اللي تحت، على أساس إن الريحة ما تتسربش. كانت فاكرة ان هي بتوريهم ان هي بتنظف الورشة وكده، وان هي كويسة وجدعة، بس هي كانت نيتها ان الريحة ما تتسربش مع كتر تسريب المية. لما عبد الله ضغط على ابنه وعرف منه، قال له: طب هي ودتها فين؟ قال له: قطعتها بالمنشار بتاع الخشب ورمتها في المخزن بتاع المية اللي تحت، اللي هو خزان التسريب المية، مش بياخدوا منه مية، لا بينزلوا فيه المية بتاعة الورشة. سالم لما حكى لأبوه فخاف من أمه، فقال لأبوه، قال له: لو شافتني يا بابا إن أنا حكيت لك هتضربني هتموتني، يا بابا أنا ماليش ذنب، أنا ما عملتش حاجة. فقال له: خلاص روح على بيت جدك واقعد هناك مع أخوك. راح آه، محمد قعد مع أخوه في البيت، وعبد الله ملأ المسدس بتاعه، عبى الخزنة بتاعة المسدس، وراح على عزة. فبيقولها: فين تقى؟ جات له: ما شفتهاش. فراح ضربها، فضل يضرب فيها بالقلم وضربها بالحزام، وقال لها: انت عملتي ايه؟ مع كتر الضرب راحت قال لها: انا عرفت كل حاجة وابنك حكى لي كل حاجة، فبالزوج اعترفي وقولي عملتي ايه وعملتي كده ليه. مع كتر الضرب الشديد نزفت من مناخيرها وجرحها جرح في راسها. قالت له: خلاص ما قدرتش تستحمل الضرب اللي هو ضربها. قالت له: حصل كذا كذا كذا، حكيت له كل حاجة. قالت له ان هي السبب في موتة قطعة ايد ابني، وعايزة ابنها احسن من ابني، وانا ما حسيتش بنفسي غير وانا بنضربها في مخها، وانا بنكرهها. وفضلت ايه تصرخ وتقول كلام خلى النار جادت في قلب عبد الله اكتر من ان هو اللي سمع من ابنه. يعني تقى كانت إنسانة كويسة جدا، مع أخلاقها المحترمة وأدبها وهدوءها وطاعتها لجوزها. عبد الله كان بيحبها جدا، يعني كان بيحبها أكتر من عزة، كان مجبر على عزة لأن هي مخلفة، لكن ما كانش بيحبها زي تقى. المهم هو محسش بنفسه غير بعد ما خلص ضرب فيها وانتقام من اللي هي عملته، فطلع المسدس وفضل خزنة المسدس كلها فيها. وهي كانت قبل ما يضربها تقول له: اعمل اي حاجة بس ما تضربنيش ما تضربنيش، طب سامحني، وتبوس على ايده وتبوس على رجله،
وتقول لا انا كنت خايفة لا تموتني، انا ما كنتش قاصدة نموتها، بس هي من كتر الغل اللي فيها هي كانت قاصدة ان هي تموتها، بالذات اكتر لما شافت صوابع ابنها اتقطعت. يعتبر ابنها تقريبا كده في حكم ان هو عجز، ففضل المسدس كله فيها، وفتح الصندوق الحديد اللي فيه المية، جاب 2 أو 3 من اللي كانوا معاه في الورشة اللي بيشتغلوا، نزل 1 أو 2 لتحت بعد ما فضوه من المية الوحشة اللي فيه. والريحة كانت أعاذكم الله لا تطاق، يعني كانوا لابسين كمامات على أنفهم من شدة الريحة، بس هي كانت قاعدة في الشوالات. طلعها فضوها من الشوال. عبد الله كان بيبكي بحرقة على تقى، وفضل يجمع في أجزائها. وهو بيبكي وقلبه وجعه من المنظر اللي هو شافه. فراح لم الناس كلها اللي في البلد والجيران، وجاب أبو عزة وأولاد عمها، وجاب أهل تقى، ولم الأقارب كلهم، يعني يعتبر لم العيلة كلها وكل اللي شغالين معاه في الورشة. شافوا المنظر، ربنا ما يحكم على حد أبدا. منظر جثتين قدامهم، واحدة متقطعة وواحدة متفرغ فيها المسدس. طبعا هم مصدومين مش عارفين ايه اللي حصل اصلا، وايه اللي ما كانوش يتخيلوا في مخهم ولا في احلامهم القصة اللي حصلت. فراح عبد الله قال لهم حصل 1 2 3، حكى لهم كل حاجة من اول ما تقى طلعت من بيت ابوه مع الناس اللي وصلتهم الورشة وصحت محمد، لحد ما اتكلمت عزة وحكيت له كل حاجة وفضل مسدس فيها. طبعا ابو عزة مقدرش يتكلم ولا يفتح بقه خالص، لان كان المنظر اللي عملته بنته في ضرتها كان فوق الوصف، لدرجة ان في ناس كتير لما شافت المنظر اغمى عليها من بشاعة المنظر. فبلغوا البوليس، وما قدرش ابو عزة يوجه اي تهمة لجوز بنته بعد اللي حصل من بنته، فرفعوا له محامي. والمحامي طبعا أثبت إن هو كان بيدافع عن مرته وكان مضغوط، وإن مراته تستاهل أكتر من كده ومن هذا القبيل. حكمت عليه المحكمة، وطبعا هي تعاطفت معاه، يعني هي تعاطفت مع اللي حصل لما شافوا اللي عز عملته في ضرتها. مع المحامي والإثباتات والكلام اللي قالوه وشهادة الناس اللي كانت جاية تاخد غرفة النوم اللي جاهزة في الورشة، وقالوا كل اللي حصل وشهادة الشهود، وخدوا كلام ابنهم اللي هو محمد لما شهد بكل حاجة عملتها أمه بالظبط. طبعا هو كان حاضر اللي حصل مع أمه، رغم ان نفسيته اتأثرت جدا جدا. شاف كل اللي امه عملته في مرات ابوه، وحكى كل حاجة مع الانهيار التام لما افتكر المنظر، وافتكر ازاي امه كان قلبها قاسي لدرجة ان هي تعمل كده في بني ادمة بالمنشار الكهرباء. فهو ما اتحكمش، لان اول هم هو طفل صغير واقل من السن القانوني اللي هو 18 سنة، فما يوقعش عليه أي تهمة أو أي حكم يتحكم عليه. وفي نفس الوقت هما التمسوا العذر إن هو كانت صوابعه مقطوعة وإيده بتنزف، وما كانش قادر يتحرك ولا يجرب ولا يحجز بين أمه ومرات أبوه، لأن صفى دم كتير جدا منه. ودي كانت برضو من شهادة أبوه إن هو لما جه ابنه احتاج دم من كتر الوقت اللي استهلكه في الورشة من غير ما حد يجري بيه أو يوديه مستشفى أو يكفل الدم اللي في صوابعه. فالمحكمة برأت محمد من أي تهمة، وحكمت المحكمة على عبد الله ب10 سنين سجن. وكان ده يعتبر أخف حكم ليه على الجريمة اللي عملها.
والتماس العذر للي حصل لمراته الأولانية، إن هو ما كانش يتخيل يشوفها بالمنظر ده. وبرضو أبو عزة شهد معاه، مش شهدش ضده، لأن ما كانش يتمنى إن بنته تعمل حاجة زي كده. وانتهت القصة، وسالم ومحمد عاشوا مع جدهم لحد ما أبوهم يخرج من السجن ويقضي مدة العقوبة اللي عليه. آه، والأولاد طبعا صحيح اتأثروا، بس جدهم حاول ان هما يوضح لهم ان سواء امك انت هي اللي عملت الجريمة او امك انت اللي ماتت وفقدتها، فانتوا الاتنين مالكمش ذنب وسط ام راحت ضحية وام هي المذنبة وهي السبب في اللي حصل ده كله. فربوهم على ان هم يحبوا بعض وما يأثرش عليهم اللي حصل من امهاتهم. وكانوا بيزوروا ابوهم في السجن، ما بيتكلموش في الموضوع ده ابدا ابدا، اعتبروها ان هي صفحة واتقفلت، لان هو ما كانش معاه غيرهم وما ينفعش ان هم يعادوا بعض ويخسروا بعض. رغم ان هم سمعوا من ناس كتير قصة سالم اللي هو توفى في اول قصتنا، ومحمد اللي ضربوا بعض. وهما الولدين الصغيرين سمعوا القصة دي وعرفوا السبب اللي تسموا بيه. وشكرا على استماعكم، والسلام عليكم.